السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ اليوم ان شاء الله غنخدم معكم الشباكيه، كنخدمها نيت كوموندات. غنوريكم الطريقة ديال التشباك ونوريكم كيفاش العبار اللي كنخدم به انايا. يعني هنا عندي 2.5 كيلو ديال الدقيق، عندي 2.5 كيلو تاع الدقيق، وعندي هنا سميتو 4 الكيسان، يعني جوج لوز وجوج جلجلان. يعني انا عبرتهم قبل ما نطحنهم. انا غنعطيكم حيت كيعطيو اكثر من اللي كيطحنوا. انا غادي نعاود نعبرهم معكم. واحد، جوج، ثلاثة. كنعاود نغربلهم، انا مغربلهم ولكن نعاود نغربلهم. أربعة، أربعة، خمسة، 6. يعني ما تعبروش هذاك قبل ما تطحنوه، هذاك تعبروه، يعني تعبروه قبل ما تطحنوه، حيت كيعطي عبار من بعد كيعطي عبار اكثر. هنايا قلنا عندي جوج كيسان ديال اللوز وجوج كيسان ديال الجلجلان. هنا عندي كاس ونص ديال الزبدة، وعندي كاس ونص ديال الزيت، كاس ونص ديال الزيت، وعندي كاس ديال الماء الزهر، وعندي تقريبا نص كاس ديال الخل، وعندي جوج صفار ديال البيض. سميتو بالنسبة للزيت راه مخلطاه زيت العود وزيت الرومية، يعني بحال قولي كاس ونص جيه، يعني جوج كيسان لارو. بالنسبة لهاد حبه حلاوة كنديرها 2 معالق، 2 معالق صغار. بالنسبة للنافع كندير واحد، جوج، ثلاثة عامرين. بالنسبة للقرفة جوج عواشق، اصلا كنديروا القرفه في العسل وداكشي. هانتوما جوج عواشق عامرين، بحال جوج عواشق تقريبا ونص. كندير جوج خمارات، كنحك كوزة، كنحكها وكنعاودها في الغربال. حيت هنا انا عندي 2 كيلو، يعني الا بغيتو ديروا مثلا، انا عندي 2.5 كيلو، نتوما الا بغيت ديروا غديروا كيلو وربع، كديروا نص كوزة. يعني راه غيشيط منها شوية حيت الكوزه كبيرة. هانتوما غير كتحكوها في الغربال، حيت هادشي كيعاود كلشي يتغربل، واخا كتكونوا مغربلين كيتعاود يتغربل. هانتوما صافي كنغربلو، كنهزو شوية تاع الفورص باش ما كيبقاش لينا هذاك هنايا. كنديرو جوج ضامات ديال الزعفران، هذه شوية الملحة تقريبا غتكون شي عاشقه، يعني باش كيجي داك الذوق مقاد. هاد جوج ضامات انا راه شديتهم، راه خلطتهم مع ما الزهر وخلطتهم مع قبيصه، يعني قد الحمصه ديال الخميره ديال الطعام. شديتهم وسخنتهم، هما سخنتهم هنايا، سخنتهم همايا والخل وما الزهر. 2 كيسان تاع الماء، ودرت فيهم عاشق ديال الروح ديال الماء الزهر، وزدت عليهم كاس ديال الماء الزهر. يعني هنا كاينه الخميره، كاين الخل، يعني كاينين 3 الكيسان تاع بحال 3 الكيسان عامرين بين الماء الزهر والماء، ولكن غادي ضروري نزيدو حيت غيجيونا ناقصين، غنزيدو تقريبا شي كاس. دابا كنخلطوا هاد النواشف، خلطوها مزيان. صافي، غادي نزيدو هاد الزبده. غنزيدو الزيت وزيت العود. غنزيدو البيض حتى هو. هانتوما دابا بسستها مزيان، يعني دخلت فيها دوك الزبده وداكشي. ودابا غادي كما قلت لكم ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة. غادي نشوف لا هزت ليا 3 الكيسان، صافي. ما هزتش، غادي نزيد كاس اخر. غادي نشوف لا هزت ليا 3 الكيسان، صافي. ما هزتش، غادي نزيد كاس اخر. هانتوما دابا راني زدت كاس تاع الماء على داك العبار. هانتوما راه ما كتجي العجينه، حيت دابا ال force هو اللي كيحكم على العجينه، يعني كاين ال force اللي كيشرب، كاين ال force اللي ما كيشربش. هانتوما كيفاش كتجي. دابا غادي نجمعها في ميكا وغنخليها واحد الساعه، من بعد عاوتاني غادي نشدها عاد نعاود نربعها، يعني عاد نورقها. غنخليها بعدا في ميكا واحد الساعه، حيت انا ما كنبقاش ندلك فيها، يعني هذه هي طريقتي فيها. غنشدها دابا في ميكا نخليها، من بعد غادي نورقها، وملي نبدا نشبكها غادي نصورها معكم ان شاء الله. صافي، كنورقوها بحال هكا، نديرو ليها بحال هكا بحال هكا، كنديروها هي قد ما بقات كتسارح مزيان. هانتوما راه ماشي قاصحه، في نفس الوقت ماشي خفيفه. يعني الميكه دائما تبقى حداكم، الميكه اللي كتخدموا بها. ندير لكم هادو بحال هكا، جمعوهم بحال هكا باش تورق مزيان. كندلكوها بالمدلك بحال هكا. صافي، كنرقوها شويه. انا الماكينه كنزكيها على عبار واحد. على الماكينة كنديرها على رقم 5، حيت كله انا الخمسة هي عندي هي الرقيقة. كندوزها المرة الاولى هانتوما، كنعاود عاوتاني بحال هكا. صافي كنعاود، يعني ما كنبدلش انا الماكينة ديالي، كنديرها العبار واحد. غير انا فاش كنخدم يعني هكا هاد المرة كندوز على الاتجاه، المرة الجاية كنقلب يعني هاد الاتجاه التحساني هو اللي كنردو عندي. كنعاود ندير بحال هكا، كندير خلي ديما الماكينة على عبار واحد. كنت كله كيفاش دايرة عنده الماكينة ديالو. كاين اللي الواحد عندها هي رقيق، انا عندي الخمسة، يعني 5 كاينه من وراها 6 ومن وراها 7، ولكن الخمسة مزيانه. ها كيجي التوراق ديالها مزيان، ملي كنبقى دايرها على توراق واحد. صافي بغيت تخدموا بها هذه الماكينة جرار، كتخدموا بها هكا. كنحيدو الشنات في الحناقه كيكونوا في الشناب. صافي كنديرو هكا هانتوما، هكا كنديرو هكا، نديرو هكا، نديرو هادي هكا، ونشدو هادو من هنا هكا هانتوما. كنعاود تاني نهزو واحد اخرى كما قلت لكم، كاينين 5. كنشدو هادي مع هادي، كنطلقو الاخرى، كنعاود نشدو هادي مع هادي، كنعاودو نديرو هادي بحال هكا، كنوركو على هاد الجوج وحده مع وحده. ما تخافوش من ملي كتبداو تشبكو، ما تخافوش من العجينة. بحال هكا هانتوما. انا غنعاود معكم واحدة اخرى. بغيت تخدموا بهادي خدموا بها، بغيتش تخدموا بها خدموا بالجراره بحال هكا هانتوما. هادي كنطلقوا وحده، كنشدو هادي، كنعاودو نشدو هادي مع هادي، وكنعاود نشدو عاوتاني هادي هكا، كنديرو بحال هكا هادو هانتوما هكا هانتوما.